هذا هو حكيم زياش، هذا السيد هذا اللي ما خلاش ما دار على قبل المغرب، على قبل المنتخب الوطني المغربي، على قبل الكره المغربية انها توصل للعالميه. هذا السيد هذا ولو انه في هذه اللحظات هذه ماشي في المستوى ديالو، ولكن لا غير الحضور ديالو مع النخبة الوطنية راه بمثابة فخر الاخوان. فكاملين شفتوا داك المشجع اللي بغى يدخل اللافتة ديال حكيم زياش لل terrain الماتش ديال المنتخب غير المغربي وتم المنع ديالو. حكيم زياش والله ما كيستاهلش هادشي اللي واقع معاه. هاد السيد هذا ما خلى ما دار في كاس العالم باش المنتخب الوطني المغربي يوصل لديك المرحلة اللي وصلنا ليها، رابع العالم. فلكل هذه الاسباب هاد السيد هذا كيحتاج تضامن حاليا. العائلة ديالو راه بقى فيهم الحال بزاف من بعد هاد الشيء، راه غيبقى فيه الحال كيفاش سمحتي في هولندا اللي كبراتك على قبل بلادك وفي الاخر كيوقع لك هاد الشيء. فكل التضامن مع اللاعب ديالنا، الفخر ديالنا حكيم زياش، فخر العرب والمسلمين، فخر فلسطين. فإذا طلع لك هذا الفيديو هذا وصلتي هذه المرحلة هذه، خلي معك واحد التعليق. ممكن هذا الفيديو هذا يطلع العائلة ديال حكيم زياش ويتفرجوا ويشوفوا الدعم ديال المغاربة في التعاليق.